Salam alaikum, Mohamed Hamza Hachlef pour certains, Hamza LBS pour d'autres. Et là, qui mène la séance de Sbah, de l'Hamla Ntikhabia. Mais je suis Hamla, mais je suis Hamla de Ramiz Belflard, mais je suis Hamla de Ramiz les boîtes à lettres, les programmes, il y a quand même des programmes, ou Ramiz l'Aïha, ou Zil Bhalk, là, Hamla de porte à porte, Hamla de Tawassan Ma'annas, le cinquième étage, Tadsfli. حمله ديال دي كانزين دو مينوت اي دي 20 مينوت دو مينوت ديال الهضره مع الناس، حمله اللي عرقنا فيها، حمله اللي خدمنا فيها من القلب، وحمله اللي حلمنا فيها بزاف واللي عشنا فيها امور زوينه بزاف. انا اليوم اون طونك سيتوان ماروكان، اولا اون طونك ارتيست كيامن بحريه التعبير، كيامن بشي امور زوينه بزاف، اون طونك كاكتور بوليتيك اللي بالنسبه لي الاخلاق حتى في السياسه شي حاجه اللي بالنسبه لي ساكري. و اون طونك شاب تربى في حضن اليسار وفي حضن حلم يسار موحد، يسار قوي، يسار حداثي ويسار حديث، وعصاية في المشروع ديالو في الخطاب ديالو، وكيتكلم لغه المغاربه، كيتكلم لغه الجيل ديالنا. هادشي علاش انا اليوم كندعم وكيل لائحه فيدراليه اليسار الديمقراطي في اكدال حي الرياض، صديق والاخ الكبير عمر بارفريج، لانني عرفته اون طونك بيرسون، عرفته اون طونك كاماراد في حركه وضوح طموح الشجاعه، لاننا كنا المكتب الوطني دورون 3 زون وخدمنا دورون 3 زون وكبرنا لو ريزو، وكبرنا لو ريزو مع ناس اللي اليوم هما معنا دي بينيفول كيخدموا في الحمله، ماشي ب 100 درهم، ماشي ب 150، ماشي ب 200 درهم، كيخدموا حيت ساقين في المشروع. كنطلب من اي واحد كيعرفني واي واحد كيعرف مزيان عمر بلافريج، اي واحد كيعرف نبيله منيب، اي واحد كيعرف سي الساسي، اي واحد كيعرف سي اي تي الدر، اي واحد كيعرف فيدراليه اليسار الديمقراطي الشراكي الموحد الطليعه الديمقراطيه المؤتمر الوطني الاتحادي، يفوتي البريه. بريه ما امرش بالفلوس، بريه فيها رساله، فيها مشروع وفيها حلم. احنا اليوم ماشي بالامكانيات ديال الاحزاب الاخرى المشاركه، ولكن احنا اليوم بنينا البناء، بنينا الساس، وحنا كنبنيو في الساس، وباقي 2016 وباقي استحقاقات اخرى وباقي معارك اخرى، المعركه من اجل الملكيه البرلمانيه، والمعركه من اجل فصل السلطات، المعركه من اجل قضاء مستقل، ومعركه من اجل المغرب بدون فساد. كنحلموا بزاف ولكن من حقنا نحلموا. فوتي لا اف جي دي، العز.